السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، نرجو أن تكونوا في أتم الصحة والعافية. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قرون الحيوانات هي نتوءات مستدقة الرأس تبرز من رؤوس بعض أنواع الحيوانات، وتتكون القرون من غلاف كيراتيني يغطي هيكلا عظميا صلبا، أو أحيانا يتكون كليا من الكيراتين فقط كما هو الحال في وحيد القرن. ومن الطبيعي عند هذه الحيوانات هو امتلاكها لزوج واحد من القرون، لكن القليل والنادر منها ما تملك زوجين أو أكثر. وتستخدم الحيوانات قرونها في مجالات واحتياجات طبيعية عديدة، منها الدفاع عن النفس ضد المفترسين والتعارك مع الحيوانات الأخرى، والسيطرة على القطيع والأفضلية في التزاوج. ومعنا في هذا الفيديو 12 من الحيوانات التي لها أكبر قرون في العالم. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 12. ثور تكساس لونغورن، صاحب الرقم القياسي في طول القرون، وهو ثور يسمى بونشو من ألاباما، ويمتلك قرونا أوسع من وجه تمثال الحرية. فلقد اكتسب هذا القرن الطويل من ولاية ألاباما بالولايات المتحدة الأمريكية مكانا في الأرقام القياسية بفضل قرنيه العملاقين. ويصل طول قرون بونشو إلى 3 أمتار و24 سنتيمترا من الطرف إلى الطرف. وتم إثبات أن قرون بونشو أطول قرون عندما وافقت موسوعة جينيس للأرقام القياسية، ليحل طول قرون بونشو محل صاحب الرقم القياسي السابق، وهو ثور أمريكي يسمى ساتو من سلالة تكساس أيضا. وكان ساتو ذو قرن طويل بامتداد قرن يبلغ 3 أمتار و21 سنتيمترا. وفي حين أن قرون بانشو قد تبدو مخيفة للبعض، لكن أصحابه يقولون بأنه هادئ تماما وأنه مثل أي حيوان أليف كبير. رقم 11. ماشية أنكول واتوسي طويلة القرون. ماشية أنكول واتوسي لها قرون بيضاء طويلة تنحني للخارج ثم لأعلى على شكل قيثارة، وهي حيوانات مهيبة وأنيقة. واشتهرت أبقار أنكول واتوسي بفضل قرونها الرائعة، وتعتبر أبقار أنكول واتوسي بقرونها الطويلة والكبيرة من بين أكثر أعضاء مملكة الأبقار لفتا للنظر. وتشبه القطعان بطيئة الحركة ومتعددة الألوان منظرا جماليا رائعا، حيث تتأرجح قرونها مع كل خطوة تخطوها. فالميزة الأكثر بروزا للسلالة هي قرونها، والتي لها قاعدة كبيرة وطول سميك وكبير. وتم تسجيل ثور أنكول واتوسي وصل سمك قرنه بقطر يزيد عن 90 سنتيمترا. رقم 10. وعل مارخور. وعل مارخور هو نوع كبير من الوعول البرية، موطنه آسيا الوسطى وكراكورام وجبال الهيمالايا. ووعل مارخور هو الحيوان الوطني لباكستان، حيث يعرف أيضا باسم الماعز ذو القرون اللولبية. وكلا الجنسين لهما قرون ملتفة بإحكام والتي تتقارب عند الرأس. ويتميز وعل مارخور بقرون كبيرة ومسطحة تتفرع على نطاق واسع جدا، ولكنها تنتشر للأعلى باتجاه الأطراف. ويمكن أن تنمو قرون الذكور حتى يصل طولها إلى 160 سنتيمترا، وتصل إلى 25 سنتيمترا عند الإناث. رقم 9. المها السيفي. المها السيفي أو المها أبو حراب، ويطلق على أبو حراب أيضا اسم المها المقوسة القرون والمها حمراء العنق. ومها أبو حراب هو أحد أنواع المها، والذي كان في السابق يقطن شمال أفريقيا. أما اليوم فبعض الدراسات تفيد أن هذه الحيوانات قد انقرضت في هذه المناطق، بينما البعض الآخر يقول بأن بعض التجمعات الصغيرة لا تزال تتواجد في وسط النيجر وتشاد. وذكور وإناث المها تمتلك قرونا طويلة ورفيعة ومتماثلة، وتتقوس نحو الخلف كالحراب، ومن هنا جاء اسم أبو حراب. ويمكن أن تصل من متر إلى ما يزيد عن 1.25 متر في كلا الجنسين. والجدران المجوفة للقرون رقيقة جدا بحيث يمكن كسرها بسهولة. وتم تدجين المها السيفي في مصر القديمة، ويعتقد أنه استخدم كغذاء وتم التضحية به كقرابين. رقم 8. معزة راسبوتين، صاحبة أطول قرون ماعز. فلقد اشترى مارتن بيركر المعزة راسبوتين في لينزي تيرول في النمسا قبل 5 سنوات، عندما كانت قرونها صغيرة، ولكن في السنوات التالية شهدت قرونها طفرة نمو هائلة. ويقيسون الآن طولا رائعا يصل إلى 140 سنتيمترا بين أطراف قرنيها. وتتميز الماعز ذات العنق الأسود بمظهر مميز للغاية. وأطلق مارتن اسم معزته التي حطمت الرقم القياسي لطول قرون الماعز على اسم راسبوتين، مستشار القيصر الروسي نيكولاس الثاني، والمشهور بلحيته السوداء المميزة الطويلة. وأضاف أن معزة راسبوتين لطيفة للغاية ولم تؤذي أحدا أبدا.
وكان صاحب الرقم القياسي السابق لأكبر قرن ماعز في الولايات المتحدة، وتصل قرونه 132 سنتيمترا من الطرف إلى الطرف. رقم 7. وعل جبال الألب. وعل جبال الألب هو نوع من الماعز البري الذي يعيش في جبال الألب الأوروبية، وهو نوع ثنائي الشكل، فالذكور كبيرة الحجم وتحمل قرونا منحنية كبيرة مع العديد من التلال على طولها، ويكون طول قرون الذكور أكبر بكثير من الإناث، فيصل طولها من 70 إلى 98 سنتيمترا. ويوجد تسلسل هرمي للسيطرة بين الذكور، ويعرف الذكور مكانهم في التسلسل الهرمي بناء على الترتيب على حجم القرن. ويميل وعل جبال الألب إلى العيش في تضاريس شديدة الانحدار بالقرب من أماكن الثلج، وخلال موسم التكاثر يقاتل الذكور من أجل الوصول إلى الإناث، ويستخدمون قرونهم الطويلة في السلوكيات المناهضة. رقم 6. القطاس البري. القطاس أو الياك هو حيوان مشتر ينتمي إلى فصيلة البقريات، يتميز بحجمه الكبير وصوفه الناعم الملمس، ويمتلك القطاس قرونا على اختلاف جنسيه، ويصل طول قرونه المنحنية السوداء إلى 80 سنتيمترا في الذكور، وإلى 50 سنتيمترا في الإناث. وبخلاف ذلك فإن أطول قرون على الياك تنتمي إلى حيوان الياك المسمى أريحا، والتي يملكها هيو وميلودي من مينيسوتا في الولايات المتحدة الأمريكية. وتمتلك أريحا قرونا عملاقة يبلغ قياسها 3 أمتار و47 سنتيمترا بين طرفيها. وتم إثبات قرون أريحا في موسوعة جينيس لامتلاكه أطول قرون على ثور الياك، وصرحت صاحبته أنها حاولت مساعدة أطراف قرونه حتى لا تؤذي جسده، فكانت تقوم بلصقهم بشريط لاصق لحماية الأطراف من الاحتكاك على رقبته. رقم 5. الظبي الأسود. الظبي الأسود هو من الظباء الأصلية في الهند ونيبال وباكستان، ويسكن السهول العشبية ومناطق الغابات الخفيفة مع مصادر المياه الدائمة. وتمتلك ذكور الظبي الأسود قرونا حلقية على الرغم من أن الإناث أيضا قد يكون لها قرون. والقرون الطويلة الحلقية التي تشبه البراغي موجودة بشكل عام عند الذكور فقط، ويبلغ طول القرون من 35 إلى 75 سنتيمترا. وتتباعد القرون لتشكل شكل حرف في عند الظباء الهندية، وتكون القرون أطول وأكثر تباينا في العينات المأخوذة من الأجزاء الشمالية والغربية من البلاد. والظبي الأسود من الحيوانات العاشبة وترعى على الحشائش المنخفضة. رقم 4. العملاق إيلاند. ويعتبر العملاق إيلاند أكبر أنواع الظباء، حيث يتراوح طول جسمه من 220 إلى 290 سنتيمترا، ويمكنهم الركض بسرعة تصل إلى 70 كيلومترا في الساعة. ولقب العملاق يشير في الواقع إلى قرنيه الكبيرين، وهي ظباء حلزونية القرون، وكلا الجنسين لها قرون حلزونية متميزة بإحكام على شكل حرف في، ويمكن أن يصل طولها إلى 123 سنتيمترا عند الذكور، و66 سنتيمترا عند الإناث. والذكور لها قرون أكثر سمكا في النهايات وأطول وأكثر تباعدا من قرون الإناث. وتحدث المعارك من أجل الهيمنة بين ذكور إيلاند العملاق، حيث يوجه الثيران قرونهم ويحاولون تحريف أعناق خصومهم. وتتهالك قرون الذكور الأكبر سنا بسبب فركها على لحاء الأشجار. رقم 3. وحيد القرن. يعتبر أفراد عائلة وحيد القرن من أكبر الحيوانات الضخمة، ولدى أنواع وحيد القرن قرن أو قرنان، ويتم قتل وحيد القرن على يد بعض الصيادين بسبب قرونهم، والتي يتم شراؤها وبيعها في السوق السوداء بطرق مخالفة لقانون حماية الحيوان الدولية. وتتميز قرون وحيد القرن بأنها كلها من الكيراتين. وقد تختلف أطوال القرون بين أنواع وحيد القرن، فوحيد القرن الأبيض له قرنان، والقرن الأمامي أكبر من القرن الخلفي بكثير، ويبلغ متوسط طوله 90 سنتيمترا ويمكن أن يصل إلى 150 سنتيمترا. ووحيد القرن الأسود يمتلك قرنان مع قرن أمامي أكبر يبلغ طوله عادة 50 سنتيمترا، ويصل طوله بشكل استثنائي إلى 140 سنتيمترا في بعض الأحيان، وقد يتطور قرن ثالث أصغر حجما. رقم 2. خراف جاكوب ذات ال4 قرون. وبعض المناطق تطلق عليها خراف يعقوب، اعتقادا من البعض أن أصلها يعود إلى خراف سيدنا يعقوب المذكورة في الكتاب المقدس. وخراف جاكوب سلالة بريطانية من الأغنام المستأنسة، وغالبا ما تكون متعددة القرون، وعادة ما يكون لها 4 قرون. ومع ذلك فهي ليست السلالة الوحيدة التي تكون متعددة القرون، فتشمل السلالات متعددة القرون الأخرى أغنام الهبريديان. والهبريديان هو سلالة من الأغنام السوداء الصغيرة من اسكتلندا،
وغالبا ما يكون لديهم زوجان من القرون، وكلا الجنسين في خراف جاكوب له قرون دائما. وتميل الكباش إلى امتلاك قرون أكبر وأكثر إثارة للإعجاب. والكباش ذات القرنين لها قرون أفقية مزدوجة لولبية. والكباش ذات الأربعة قرون لها قرنان مركزيان عموديان، وقرنان جانبيان أصغر ينموان على طول جوانب الرأس. وعادة ما تنمو القرون بطريقة لا تعيق رؤية الحيوان أو قدرته على الرعي. لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا. فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة، ونحن في انتظار ملاحظاتكم وآرائكم في التعليقات لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات. رقم 1. أبقار أنكول وتوسي ذات القرون الثلاثة. فمن المفترض أن تحتوي أبقار أنكول على 2 من القرون البيضاء الطويلة، لكن يبدو أن هذه البقرة الأوغندية مميزة جدا مع 3 قرون تمتلكها. وقد يستغرب كل من يرى هذه البقرة ذات الشكل الغريب، وقد لا يصدق البعض أنها غير حقيقية، بينما يسأل الكثير ممن شاهدوها عما إذا كان الأمر طبيعيا أو غير طبيعي. وسأل آخر ماذا يسمى هذا الكائن الغريب، وهل هي طفرة أو عيب، وهل لها القدرة على تحمل هذا الوزن على رأسها. ولكنها في الحقيقة هي بقرة مسكينة وذات شكل نادر يثبت قدرة الخالق الفائقة. ولا يسعنا إلا أن نقول سبحانك ربي خلقت فأبدعت فأذهلت عيوننا. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.